خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب جاءتنا من خيمة. نبدأ الآن يا شيخ. طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله أن يجمعنا وإياكم في جنات النعيم. قولوا آمين. حدثني في قصة حصلت في البرازيل. طبعا البرازيل عشان تعرفون من الدول المتمسكة تقريبا بالنصرانية. الآن النصرانية في العالم تسقط في دول أمريكية، في أوروبا، حتى لو تلاحظ الآن التنصير يعني يتجه في أفريقيا، لأنه فشل في دول كثيرة جدا. حتى والله في عام 2000 في مدينة في بودابست عاصمة المجر في أوروبا الشرقية، وحكمتها الدولة العثمانية أكثر من 150 عام. هذا كثير من النصارى نقابلهم، أسأله هل أنت نصراني؟ قال نعم. طيب هل تروح الكنيسة؟ قال لا، أنا اسمي بس أني ديني نصراني، لكني أنا ما أمارس أي شيء في ديني. كذلك في نيوزيلندا، جنوب استراليا وهي أبعد دولة من المملكة، قابلت رجل هو زوجته، رجل كبير بالسن، سألته اسمه كيم وزوجته اسمها روبين. قلت له هل أنت مسيحي نصراني؟ قال الأصل نعم. هل تروح الكنيسة؟ قال لا. هل تعرف شيء عن المسيحية؟ لا. بل حتى امرأة كبيرة في السن اسمها هلن، هذه هلن تقول أنا كنت قسيسة، كنت أنا أنشر النصرانية. طيب والآن؟ تقول والله تركت النصرانية. الآن هو اعتراف العالم كله أن الدين الوحيد اللي ينتشر هو الإسلام. الله أكبر، تكبير يا إخواني. الإسلام هو الذي ينتشر. هذا تخيل شاب برازيلي عمره 13 سنة، أمه نصرانية، والده نصراني، من عائلة نصرانية، ومن عائلة أيضا تعرفوا البرازيل فيها فقر وتتكلم باللغة البرتغالية. هو يقول هو من عائلة فقيرة اسمه رودريغو. يقول رودريغو كانت أمي تأخذني الكنيسة كل يوم أحد. النصارى يصلون يوم الأحد، وهذه حاجة طريفة وغريبة. مرة في ألمانيا في رمضان من رمضانات سابقة، كان أحد الأخوة في ألمانيا أكثر دولتين الآن ينتشر فيها الإسلام، ألمانيا وفرنسا. ألمانيا 85% من المساجد في ألمانيا شقق مستأجرة. المسلمين هناك يتقاطون مبلغ مالي شهري عشان يصلون. احنا نصلي هنا ببلاش، هم يصلون بفلوس. يدفعون فلوس للأجار، ويدفعون فلوس للكهرباء، وفلوس للإمام عشان يهتم بالمسجد. احنا هنا اللهم لك الحمد تصلي ببلاش، والكهرباء ايش؟ ببلاش. لكن هناك الإخوة ولو ما دفعوا يسحب المسجد هذا منهم ويباع كسكن أو أجار شقة. هكذا في ألمانيا. أحد الإخوة في رمضانات ماضية صلى التراويح، يقول طلعت من المملكة هو صلى فيهم في رمضان. يقول أنا طالع بجنبي كنيسة، وهذه من الأشياء الغريبة. يقول طلع لي أحد القساوسة قس، لابس له لبس القساوسة من الكنيسة وحاط شعار الصليب. يقول قابلني، قال ممكن أتكلم معكم والمسلمين طالعين؟ قالوا لا تفضل. قال من المسؤول هنا؟ قالوا له هذا جاي من السعودية، هو اللي يصلي بنا، هو اللي يخطبنا الجمعة ويدرسنا. يعرف ألماني؟ قالوا لا ما يعرف، نحن نترجم. ترجم ولا؟ قال أنا بس عندي سؤال
محيرني في المسلمين، أنا يقول محتار من هذا، أبغى جواب. قالوا تفضل، وش السؤال؟ قال أنتم كيف تقنعون الناس يأتونكم كل يوم 5 مرات؟ حنا مرة واحدة في اليوم ما يجون، في الأسبوع. إحنا صلاتنا يوم الأحد ما يجي أحد، وإن إحنا نشوفكم 5 مرات في اليوم والناس يجون. يقول واللي مستغربينه نحن أيضا في الكنيسة أن اللي يأتون إليكم أكثرهم شباب وإحنا شيبان. يقول هل تعطونهم فلوس؟ هل تعطونهم جوائز، هدايا، في مرغبات؟ هو يتكلم جاد، يتكلم بجد. يقول ما هي الأشياء اللي تسوونها أنتم للناس عشان يجونكم؟ إنها لا إله إلا الله محمد رسول الله. ما جلب قلوبها الناس إلا حب هذا الدين وحب التوحيد وحب كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. هذا رودريغو يقول أمي تأخذني للكنيسة. أول ما أدخل كنيسة، وأنا شفت كنائس في أوروبا وفي دول عربية، وللأسف داخل الكنيسة عندما تدخل داخل الكنيسة حاطين صليب، هذا الصليب كبير، وحاطين رجال مصلوب، وهذا الرجال ملتحي وليس عليه شيء إلا يغطي سوءته فقط. من هذا؟ يقول رودريغو أول ما أدخل مع أمي وأنا عمري 13 سنة، سؤال طفولي فطري بريء. قال له يما من هذا؟ طبعا بالبرتغالي مو بالحوطي، أنا كلامي بالحوطي هو كلامه بالبرتغالي هناك. قال يما من هذا؟ قالت هذا ابن الله. أعوذ بالله من ذلك، هم يصورون أن عيسى ابن الله. فاسمعوا ايش قال لأمه هذا رودريغو، سأل أمه بس هذا السؤال، قال له يعني الله هو أبوه؟ قالت نعم. قال طيب ليش أبوه ما يساعده؟ بس هذا السؤال هز كيان الأم. قال له إذا الإله المتصف بالرحمة يترك ولده يصلب بهذه الطريقة ويمثل به، هذا إله مو عدل، مو عدل. أنا كلنا يا إخواني، ولدك لو جاء أي مرض بسيط والله ما تعرف تنام أحيانا وتقلق من أجل ابنك. كيف الإله المتصف بالرحمة يترك ولده بهالطريقة؟ وش كان الجواب الأم؟ قالت لرودريغو لا تسأل هذا السؤال. الأسبوع اللي بعده رحت للكنيسة أشوف هذا الابن المصلوب أرحمه، أتذكر هذا الإله الأب اللي ما ساعد ولده، أكره الإله وأرحم هذا الابن. وكل ما أسأل أمي سؤال تقول رجاء لا تسأل هذا السؤال لأن ليس عندها جواب. يقول استمريت أشهر، أنا عمري صغير ولا أعرف كيف أتصرف أصلا في مثل هذه الأمور. بعد كم شهر قرأت في الإنجيل الموجود في الكنيسة، اسمه إنجيل بولس يقول، وعندهم أناجيل كثيرة، إحنا عندنا قرآن واحد، الله أكبر. تروح روسيا نفس القرآن، تروح للهند نفس القرآن، تروح للمغرب نفس القرآن، تروح لأمريكا نفس القرآن، ما في شيء يتغير. لكن عندهم أناجيل كثيرة. يقول قرأت اللي موجود في الكنيسة، وفي واحد عند أمي عرفت إن في خلاف بين هذا وهذا، تعليمات الإله وعيسى غير هنا، وهنا تعليمات أخرى غير. فقلت هذا الدين فيه مشكلة، فيه خطأ، وهذا ليس بدين. يقول والله العظيم أصبحت إني أروح مع أمي للكنيسة وأنا أكره الكنيسة وأكره النصرانية وأكره كل شيء في الكنيسة. يقول استمريت سنة وأنا أروح كرها وأتعبد كرها، وخلال هذه السنة كنت أشاور نفسي ماذا أفعل؟ وين الدين الصحيح عشان أنا أدخل هذا الدين؟ ما هو الدين الصحيح؟ إحنا يقول درسنا في المدرسة وعلمونا في الكنيسة إن أفضل الديانات النصرانية، ثم ماذا؟ ثم اليهودية، ثم باقي الديانات. أما ما درسنا وتعلمنا إن أسوأ الديانات على الإطلاق الإسلام. هكذا يقولون في المدرسة، الإسلام دين إرهاب وتفجير وقتل، هكذا تعلمنا. يقول
سنة مرت، صار عمري 14، شو أسوي؟ لازم أبحث عن دين صحيح. سمعت في حي لليهود، قلت إذا خلني أروح الآن أعتنق اليهودية وأدخل مع اليهود، ما دام هذا هو الدين الأفضل بعد ديني خلوني أجرب. يقول رحت لليهود، حتى شافوا عمري صغير مستغربين إني جايهم. قلت لهم أنا رودريغو، أبغى يعني أدخل في دينكم. سألوني سؤال واحد بس: أمك يهودية؟ قلت لا. قال أبوك يهودي؟ قلت لا. قال والله ممنوع تدخل في ديننا. اليهود كلهم في العالم ترى على فكرة لا يدخلون أحد في دينهم أبدا إلا أن تكون أمة يهودية. هذه معلومة ممكن جديدة عند كل الناس، لأنهم يقولون نحن شعب الله المختار، ما نبغى أحد في ديننا. وعلى فكرة ما حد يطلع على دينهم ولا على كتبهم ولا ينشرون دينهم. مو مثل النصارى يسوون تنصير في العالم، ما في تهويد. اليهود ما عندهم يهودون العالم ولا يدخلون أحد في اليهودية إلا أن تكون هذا الرجل أو الشخص أمة يهودية، هكذا يدخلون. ثم حتى اليهود عندهم طبقات، مو كل طبقة تدخل في عمق اليهودية، هي عنصرية. حتى قال رودريغو يقول كرهت اليهود بسبب هذه العنصرية. عندهم عنصرية كيف؟ إن دين من الله تمنع الناس إلا أن تكون الأم. إذن هذا مو بإنصاف، مو عدل، مو حق. يقول ورح الديانات، بعض الديانات عندنا مجوسية حق عبدة النار، كل ما أروح الدين أجد أشد ظلمة من الدين اللي قبله. كل الديانات يقول لم تجب على أسئلة عندي في داخلي. يقول والله العظيم عانيت معاناة كبيرة عشان بس أعرف ما هو الدين الصحيح. اسمعوا يا إخواني، اسمعوا يا شباب، تعرفوا ايش قال رودريغو؟ والله قال كلام يا إخواني إنه مؤثر جدا جدا. قال تعرف أنا كنت طالع من البيت أمشي، والله ما أدري وين بروح ولا أدري وين بتجه، قاعد أبكي حتى قلت كلمة ما أدري كيف نطقتها، قلت يا الله، وأنا ما أعرف من هو الله. شوفوا سبحان الله، يقول قلت يا الله أين دينك الحق؟ سبحان الله، لا إله إلا الله. قلت يا الله أين دينك الحق؟ وين هذا الدين الحق؟ بعدها رحت للبيت أبكي ومتأثر، ما أدري وش الدين الحقيقي، إلا في حاجة داخل نفسي يقول لي يا رودريغو لماذا لا تقرأ على الإسلام؟ أول مرة يأتيني هذا السؤال، يا رودريغو لماذا لا تقرأ على الإسلام؟ هذا الخير اللي فيني، الشر اللي فيني الصراع. أنا يقول عشت صراع، الشر يقول لي لا لا ايش تبغى فيه، هذا دين إرهاب قتل. الخير اللي فيني ايش يقول لي؟ قال لي طيب أنت ما قرأت كيف تحكم؟ الشر يقول لا هذا دين أصلا معروف، الإسلام دين سيء. وهذا الصراع كلنا نعيشه، وخاصة كثير من الشباب، والله يحدثوني كثير من الشباب يقول خاصة بالليل لما أبغى أنام يجيني صراع داخلي، يا محمد يا عبد الله يا سعد يا مسفر، يجي صراع داخلي ورا ما تترك الحرام وتتغير. الشر اللي فيه ابن حلال توك شباب، وسع صدرك، أنت بميت الحين، شوف أبوك الحين عمره 80 سنة وما مات. الشيطان اللي فيه صراع، هو وده يترك المعاصي. أغلب الشباب إن لم يكن كل الشباب يعيش صراع داخلي. رودريغو ماذا اللي حصل؟ غلب الخير والحمد، انتصر الخير. متى ينتصر عندنا الخير؟ إذا نحن غذيناه وساعدناه، إذا احنا دفعناه للأمام. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. يقول رودريغو لما غلب الحق قلت الآن لازم أقرأ عن الإسلام. طيب ما عندي شيء كتب عن الإسلام، ما أعرف مسلم أنا. يقول في مكتبة عندنا، رحت للمكتبة اللي يبيع نصراني مثلي، يقول قلت له هل عندك كتاب عن الإسلام؟ انفجع، يعرفني أني نصراني وشاف عمري صغير، وش اللي يسأل عن الإسلام؟ ما في، ترى ما أحد دعاه
ما في دعاة أرشدوه. شوفوا كيف الناس قاعدة تسلم بالفطرة، شوف كيف الناس قاعدة تبعد عن الحق بالفطرة. يقول رودريغو، قال يعني أنت تبغى شيء كتاب عن الإسلام؟ قلت إيه؟ قال والله المسلمين عندهم كتاب اسمه قرآن يحبونه، هذا كتابهم. قال شوف الرف هذا القرآن. يقول ومترجم معانيه، طبعا ما يجوز ترجمة القرآن يجب أن يقرأ كما أنزل باللغة العربية، لكن مترجمة معانيه باللغة البرتغالية. يقول وجهي واسحب القرآن وفتحت القرآن عشوائي أبغى أشوف، وسقطت عيني على قوله تعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. الله أكبر، تكبير يا إخواني. يقول والله العظيم إن هذه الآية هزتني وأوقفت شعر جلدي رغم عمري صغير. كيف إني قاعد أتخاطب مع قرآن، مع دين جديد. شريته ورحت للبيت. يقول بدأت من سورة الفاتحة، معاني القرآن، تفسير، أي شيء أقرأ. دخلت في سورة البقرة ما استطعت أن أقف، هذا نور يجذبني. يقول كل الأسئلة والأشياء اللي كانت داخلي الله قاعد يجيبني. أقرأ. يقول والله شوفوا يا إخواني، هذا الشيء اللي سواه هذا الشاب إحنا يمكن ما سويناه والله أعلم. يقول والله إني ما أغلقت القرآن معانيه بالكامل إلا من غدا حتى أنهيت كله. الله أكبر، أنهيت كله. يمكن أغلبنا ما قرأ معاني القرآن كلها ولا يمكن كم جزء، لكن هو يقول قرأت كله وأنا غير مسلم. يقول قلت هذا هو ديني، هذا هو الدين اللي بعتنقه وبعيش معه. الآن المشكلة الكبرى، أين المسلمون؟ كيف أصل أي مسلم؟ ما أعرف المسلمين. والله يا رودريغو معذرة، المسلمين مشغولين مع المثلوثة والعريكة، مشغولين مع الأكل، مشغولين مع السياحة والترفيه، ما عندنا وقت. شوفوا يا إخواني، ناس يبحثون عن الإسلام. والله يا إخوان مرة كنت طلعت من مدينة اسمها فتينجا في نيوزيلندا إلى أوكلاند بالبوت بالسفينة، وكان في فتاة هي اللي تقدم الطلبات وكذا، فكان معي كتاب عن الإسلام. سألتها قلت هل تقبلين مني هذه الهدية؟ استغربت، واحد من باب الطاقة كذا يجي يعطيك هدية، هم في نظرتهم ما أحد يعطي واحد هدية اللي هو معجب فيها. فأعطيتها، قرأت، قالت ما هذا؟ قلت اقرأي عن الإسلام. قالت تصدق؟ طبعا بإنجليزي، نيوزيلندا يتكلمون باللغة الإنجليزية. قالت تصدق إني من زمان أبحث عن معلومات عن الإسلام. أقسم بالله كذا قابلنا ناس في دول كثيرة يكرر هذا الكلام، من زمان أبحث عن الإسلام. كم قابلت من مسلم في حياتك؟ ممكن قابل مسلمين، لكن المسلمين مشغولين بالسياحة. هل تعلمون كم سائح يخرج من المملكة في الصيف؟ العام الماضي الإحصائية 6 مليون سائح سعودي خرج برا المملكة. تخيل لو 1,000,000 داعية منهم، كم الإسلام ينتشر وكم الخير اللي نحن نحمله. مثل رودريغو وغيره كثير. يقول رودريغو الآن أنا قرأت عن القرآن إن في صلوات 5، أنا ما أعرف كيف أصلي، ما أعرف كيف أتوضأ. يقول بس شفت برنامج مرة سريع إن المسلمين يركعون يسجدون، أصبحت في البيت أركع وأسجد بلا وضوء بلا قبلة بلا قراءة، بس إني خلاص قلت أنا مسلم لن أترك الصلاة. الله أكبر. يقول من عرفت الإسلام وقرأت ما تركت الصلاة، أصبحت أصلي. لما رأتني أمي أصلي ورأت معي قرآن بهذه العبارة، قالت لي رودريغو إسلام إرهاب تفجير قتل، جنونها. أخذتني أمي مع خالتي أخت أمي. وين ودوني؟ يقول والله أخذوني لمستشفى الصحة النفسية. الولد في شيء.
يقول وانوم في الصحة النفسية وأنا عمري صغير، نمت 3 أيام في الصحة النفسية. الدكتور يجي عندي والدكتورة والأخصائية يحاولون يقنعوني بكل شيء أني أترك الإسلام. تعرفون ماذا يقول دريغو؟ يقول في هذا الوقت أنا في مستشفى، أنا مضطهد من أمي، من خالتي، من الأطباء، الكل ضدي، ولا عندي علم، ولا أعرف مسلمين، ولا أعرف كيف أتعلم ديني. في هذه الساعة، في هذا الوقت، في هذه اللحظة، يقول جاءني حب للإسلام لم يأتيني من قبل. الله أكبر. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. حب، امتلأ قلبي بحب الإسلام. بعد 3 أيام أمي جت عند الدكتور، يقول أنا كنت أسمع كان الطبيب يقول لهم لا هذا ولد صغير لا تشدون عليه، ترى ممكن يهرب، ممكن ينحاش، ممكن يسوي أي شيء غلط. طيب شو نسوي؟ أنتم راقبوه بس لا تضغطون عليه. يقول طلعوني والله وأنا أمشي واقف كذا، يقول أمي عن يميني وخالتي عن يساري، وكل طول الطريق نصايح، إيش تبغى في الإسلام، هذا الإسلام دين سيء، هذا الإسلام دين إرهاب، يقول طول الطريق. وأنا في قلبي والله حتى أبتسم حبا للإسلام. يا الله، إيش هالبشر؟ هل فعلا يوجد بشر الآن على وجه الأرض بهذه الحياة؟ مرة يا أخواني طلعت من منطقة اسمها بودابست إلى مدينة اسمها موتشكوس. هذه موتشكوس أول ما وصلت هناك استقبلني واحد شاب أوروبي اسمه مصطفى، عمره 21 سنة. أول ما نزلت قلت له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قلت له أنا تتكلم اللغة العربية الفصحى؟ قال نعم. تعرفون كم في إسلام هذا مصطفى؟ 4 سنوات في إسلامه، يتكلم اللغة العربية الفصحى، يحفظ القرآن كاملا. حتى لما دخلت في السكن هو يدرس في الطب، لما دخلت وجدت صحيح البخاري قاعد يحفظ منه. 4 سنوات يا الربع، وحفظ القرآن رغم أنه أعجمي. قلت من علمك؟ قال الله. كيف فهمت؟ قال قرأت وتابعت في الإنترنت وتعلمت، والله ما ذهبت إلى دولة إسلامية ولا عربية ولا دخلت جامعات. تذكرت قول الله سبحانه وتعالى ففهمناها سليمان. ففهمناها سليمان. هذا رودريغو عاش معاناة. طيب بعد ما طلعت من المستشفى رودريغو ماذا فعلت؟ يقول صرت أروح البيت، بس يقول ترى ما تركت الصلاة. كيف كنت تصلي؟ قال أنا ما أدري إنه حرام، صرت أصلي في الحمام عشان أمي ما تشوفني، وعشان ما يصير عندي مشكلة أصبحت أصلي في الحمام بس عشان أقول أنا مسلم، عشان الله أمرني بالصلاة لن أتركها. ومسلمين بعضهم ما يصلون للأسف. يقول سبحان الله، مر شهر شهرين صار عمري 15 سنة، أنا لازم أشوف حل، أبغى أتعلم الإسلام، أبغى مسلمين، أبغى أشوف مسلم. يقول شو أسوي؟ يقول جاءني فكرة، ألهمني الله هذه الفكرة. يقول لي رودريغو افتح دليل الهاتف وابحث عن أسماء مسلمين. احنا في البرازيل يقول عندنا جالية كبيرة عربية مسلمة، لكن ما ندري، أنا يقول في قرية صغيرة أو مدينة صغيرة. بدأت أفتح أبحث يوم يومين حتى سقط عيني على واحد، ودق عليه، اتصلت فيه، قلت له اللي أحفظها يقول في الإسلام فقط كلمة السلام عليكم، غيرها ما أعرف شيء في الإسلام. قلت له السلام عليكم، قال عليكم السلام. تكلمت معه بالبرتغالي، هو يعرف برتغالي، هو برازيلي الجنسية لكن أصل عربي. قلت له أنتم وين يا العرب؟ أنا أبغى مكانكم. قال إحنا في المكان الفلاني. هو يظن أن كل عربي مسلم وأن كل عربي داعية. وصف لي المكان ورحت لهم، حتى لقيت محلات عربية، وعشان يحسون أني أنتمي للإسلام يقول والله أني اشتريت طاقية ولبستها على لباسي واجي عندهم. للأسف أول ما دخلت
ألقى المسلمين يشيشون، يشربون شيشة، وناس يلعبون قمار وخمر. إيش هذا؟ هذا المسلمين؟ هذا مو موجود في القرآن. جيت عندهم مجموعة يشيشون، قلت لهم السلام عليكم، أنا ريدريجو. قالوا إيش عندك؟ إيش تبي؟ قال أنا مسلم أبغى أتعلم نصلي. قالوا وش قصتك أنت؟ قال قصتي أنا مسلم. قالوا أبوك مسلم أمك؟ قال لا. كيف أسلمت؟ صاروا يحققون معه، وليش أسلمت؟ قال طيب أنا الحين أبغاكم تعلموني. قالوا ما في أحد يصلي، ضف وجهك. يقول والله طردوني. بعد كم يوم زرتهم صاروا يعرفوني، حتى إذا شافوني قالوا جاء أبو طاقية، الله يعيننا عليه أبو طاقية ذا. صاروا يسموني أبو طاقية جاء، أبو طاقية راح. يقول مرة أنا عشان يقول يشفقون علي، هم يشيشون وخمر ونساء وبلا، يقول والله العظيم إني ماخذ المصحف القرآن اللي معي اشتريته، واقف كذا بطاقيتي، أبي أحد بس يرحمني يعلمني. من يرحمني ويعلمني؟ جاني اللي يبيع محل خمر، قال لي أبو طاقية تعال تعال يا أبو طاقية. يقول رحت عنده، قال لي اسمع شوف، هذا رقم مركز إسلامي في ساو باولو، زين، في المدينة كبيرة، رح هناك وتعلم الإسلام، وهنا لا عاد نشوف وجهك. يقول لن أنساه، يقول ما زلت أدعي له. العقبة الكبرى الآن عشان أسافر، وش المشكلة اللي عندي اللي بقابلها؟ قولوا يا إخوان. أمه. يقول أكبر عقبة أمي. جلست أول شيء يقول اتصلت فيهم، ورد علي أحد من أبطال أهل السنة، الله أكبر، رد علي أخ سوداني عايش في البرازيل وداعية وطالب علم، رحب فيني وأعطاني عنوان المركز كامل. قلت الحمد لله وصلت للمسلمين. العقبة الكبرى من قلنا يا إخواني؟ الأم. يقول أنا الآن كيف أصارح أمي؟ كيف أقول لها إني أبغى أروح المركز الإسلامي وهي ضد الإسلام وتكره الإسلام؟ آخر شيء يقول قعدت أسبوع أسبوعين ثلاثة، فقواني الله. جيت لما قلت اسمع يا أمي، أنا بقول لك حاجة، أنا مسلم وأنا راح أزور المركز الإسلامي والمسلمين في سوبا في العاصمة. قالت لا مستحيل. تذكرت كلام الطبيب، لا تضغطون عليه ترى ممكن يهرب. سبحان الله، رب ضارة نافعة. رغم دخول المستشفى إلا كان كلام الطبيب بلسم على قلب الأم في تهديتها. قالت لي بعدين أتكلم معك. راحت شاورت مع الكونغرس خالتي. آخر شيء جتني بالقرار أمي، قالت اسمع تروح لكن بشرط. قال أنا راضي بأي شرط. تروح معك خالتك، تعرف حريم ملاقيف، بعض الحريم ملاقيف، تروح معك خالتك ما تروح لوحدك. قال موافق، لأن أصلا عمره صغير ما يتركونه يسافر بهالطريقة. يقول رحنا بالقطار، يقول والله العظيم يحدثنا رودريغو، يقول والله إن قلبي يضرب بسرعة، دقات قلبي بسرعة رهيبة شوقا للمسلمين. الله أكبر. هالعمر يبكي عشان الإسلام. عيالنا يبكون على بلاي ستيشن، يبكون على الجوالات، يبكون على طلعات، لكن هذا يا إخواني يبكي عشان الإسلام، قلبه مليء بالإيمان. يقول والله رودريغو طول الطريق وقلبي نبضات تتسارع حتى وصلت إلى المركز الإسلامي وشفت اللوحة. يقول رودريغو والله العظيم إني أول ما دخلت المركز كأني دخلت الجنة، والله كأني دخلت الجنة. لا تسألني عن سعادتي ولا تسألني عن فرحة قلبي. يقول قابلت الداعية السوداني، يقول والله العظيم تعانقنا وأصبح يبكي وأنا أبكي. الحمد لله وصلت للمسلمين، الحمد لله وصلت إلى ديني وأتعلم ديني. جلسوا معي ساعات طويلة يعلموني الصلاة، يعلموني الوضوء، يعلموني أركان الإسلام والإيمان. تعلمت أشياء ما كنت أعرفها.
أعطوني بعض الكتب. رجعت المدينة الصغيرة، أصبحت في البيت كل وقتي قراءة وحب للقراءة، حب للإسلام. يقول والله ما في كتاب أعطونيه إلا قرأته وحفظته. يقول سبحان الله، بعد فترة وقابل شاب في عمري في نفس المدينة اللي أنا فيها، وكان يبحث عن الدين الصحيح وأسلم على يدي. أصبح الاثنين، وتعرفنا على أخ اسمه علي من لبنان، رجل يقول عمره ما يقارب 80 سنة. تعرفنا عليه، قلت له أنت مسلم؟ قال نعم. عنده بيت كبير، قلت احنا فقراء بيوتنا صغيرة. قلنا له يا علي لماذا لا نقطع غرفة صغيرة من بيتك ونجعلها مسجد مصلى نصلي فيه؟ قال هذا اللبناني والله أنا يمكن من 40 سنة ما صليت، ويهتدي على يديهم، على هالأشبال الأبطال اهتدى هذا العربي المسلم على يدين مسلم جديد. يقول أصبحنا 3 نصلي، والله ما مضت سنة إلا وعددنا 30 واحد اللي أسلموا على يدي، وأصبحت أنا اللي أخطب بهم رغم صغر سني، أنا اللي أهتم بالمسجد. وأبشركم يا أحبتي، أبشركم بشرى كبيرة، رودريغو تخرج من جامعة الإمام بالرياض، أبشركم، وانتهى من دراسة الماجستير والآن يحضر الدكتوراه. وأبشركم أن الآن رودريغو من أنشط الدعاة في البرازيل، وتزوج من امرأة مسلمة وعنده ولد اسمه يوسف. وأي واحد اكتبوا في تويتر بس رودريغو يطلع لكم، اسألوه، موجودة حتى قصته بصوته في اليوتيوب، يتكلم عن حياته وكيف أسلم وكيف تعلم وكيف عاش حياته، ودخل بيتي عدة مرات وقبلوا حتى أبنائي. هذا رودريغو كم عاش حياة صعبة. والله يا إخواني العجيب، ما حد دعا للإسلام. أين الدعاة؟ أين همتنا لديننا؟ في أندونيسيا من 6 أشهر اتصلت، كان عندنا مركز هناك في أندونيسيا، اتصلت فينا فتاة قالت أنا أبغى أقابلكم. طيب تفضلي. جاءت في المركز، كان معنا بعض الأخوات الداعيات الأندونيسيات، وجات جلست قالت أبغى أجلس مع رئيس المركز. قلت تفضلي أنا موجود. قالت أنا أبغى أتكلم معكم. قالت أنا أندونيسية، لكن أمي من أصول صينية ووالدي من أصول يابانية. أنا أكره الإسلام، وأنا قصيصة أصلا في المدارس أنشر النصرانية، وأنا غنية وعائلتنا أغنياء، أهلي ساكنين في باندونغ، مدينة تبعد عن جاكرتا 3 ساعات، وأنا أسكن في جاكرتا العاصمة. أنا يعني تعمدت آخذ سكن بعيد عن أي مسجد، ما أحب أسمع الأذان. تقول مرة خربت سيارتي في جاكرتا، ودخلت إحدى دورة مياه بجانبي جنب مسجد. سبحان الله، تقول طلعت من دورة مياه إلا والإمام يقرأ القرآن، يقرأ القرآن في أي سورة؟ تقول في سورة مريم. تقول بعدين عرفت أنها سورة مريم، لكني أنا أسمع يقرأ ويذكر عيسى ويذكر مريم، وهذا نصرانية. أنا أعرف، أنا أقرأ في الإنجيل. تقول شدني، تقول حتى أني وقفت وما استطعت أتحرك مما أسمع من القرآن. لما انتهى رحت إلى بيتي، شقتي، تقول ساكنة لوحدي. أنا أنام الفجر ما عمري سمعت أذان الفجر. تقول ذيك الليلة والله في المنام إني أسمع القرآن بصوت ذاك الرجل ونفس الآيات. الليلة اللي بعدها نفس الحكاية، أسمع القرآن. 3 ليالي إني أسمع القرآن في المنام، حتى مرة استيقظت وجلست فإذا أسمع الأذان، أذان الفجر، أول مرة أسمعه في حياتي. سكني بعيد عن المسجد، تعمدت، لكني أسمع بصوت واضح قريب. الله أكبر، الله أكبر. تقول أستمع حتى انتهى الأذان. قلت هذا سر إلهي،
لا بد أني أتحرك. تقول والله أقرب مركز من المعاهد الإسلامية هناك في جاكرتا دخلت عند أحد الأساتذة وشرحت له، فسبحان الله أسلمت على يدين هذاك الرجل ودخلت الإسلام. بعد 6 شهور والله في مكة تعتمر تطوف وتسعى. هذه المرأة عمرها 35 سنة تقول سبحان الله بعد ما رجعت تراسلت أنا وأمي، أبوي متوفي، تقول تراسلت أنا وأمي على الواتساب، قلت لا يا أمي أنا أسلمت. قالت تكذبين، كيف أسلمتي؟ وارسل لها صورتي بالحجاب ومعي القرآن وارسلت صورتي وأنا في مكة. قالت تعالي باندونج، تعالي نبغى نجلس معك. تقول دخلت في باندونج، لما أيقنوا أني أسلمت الكل ضربني ضرب لن أنسى هذا الضرب، وحتى الأخوات رأوا صور لها بعد ما خلص من الضرب إلا كل جسمها ينزل في دماء. من جعل هذه لا ترتد؟ من جعل هذه تتمسك بالدين؟ تقول ضربت وأهنت، أهانوني وأخذوا جميع مالي وطردوني، وتحب الإسلام. لماذا لا يهتز؟ لماذا لم ترتد؟ سألتني سؤال، قالت فقط أجيبوني على هذا السؤال، لا أريد إلا إجابة على هذا السؤال فقط. قلت لها تفضلي. قالت هل أنا على الحق؟ يا الله، سؤال كبير والله، سؤال كبير. هل أنا على الحق؟ تقول من أسلمت وأنا في بلاء. من حببها للإسلام؟ من جعلها تحب الإسلام؟ من جعلها تعيش بهذا الإسلام رغم الاضطهاد؟ من تقريبا 7 سنوات كنت في مصر، تعرفت على أحد الأئمة المساجد، إمام خطيب، قال لي أبى أعطيك رقم واحد اسمه رفائيل. قلت وش قصته هذا؟ قال هذا مسلم له 4 شهور، تكفى بس اتصل فيه وهنأ بالإسلام، خلى يحس إن في أحد من المسلمين فرحان معه. قلت والله ابشر، أمر سهل، ما اتصل فيه إلا حتى قابله ونعزمه على عشاء ونجلس معه. اتصلت فيه، السلام عليكم الأستاذ رفائيل. قال نعم، من معي؟ قلت والله أنا أخوك إبراهيم الطلحة من السعودية، وأنا أجي مصر، عندي برامج تلفزيونية في القنوات، وأنا سمعت أنك أسلمت وأنا فرحان لك. قال والله أول مرة أحد يهنيني في الإسلام، أنا سعيد بهذا الاتصال سعادة كبيرة. قلت أرجو أن نبقى إخوة متعاونين على البر والتقوى، وأنا أريد أقابلك. سبحان الله فترة طويلة، جلس سنة فقط بيني وبين اتصال، ما استطعت أقابله. بعد سنة قلت له رفائيل لابد، أنا نازل مصر وعندي شغل في مصر إعلامي، لكن أنا بنزل قبله ب3 أيام عشان أجلس معك. كان معي أحد الدعاة وجينا جلسنا مع بعض أنا والداعي الشيخ اللي معي. أول ما جانا هذا رفائيل ننتظره في الشقة، والله يا إخواني يوم فتح الباب كأن نور دخل معه، كأن نور دخل معه وراحة نفسية في وجه هذا الرجل. قلت تفضل اجلس. جلسنا قهوينا وقلت له حنتعشى معنا. قلت الليلة هذه فرغ نفسك ونبغى تعطينا كيف أسلمت. يقول أنا عمري 14 سنة. شوفوا الغرائب عشان تعرفون، خلونا نشتغل على أبنائهم. ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم عندما طردوه لمكة؟ قالوا عنه ساحر، قالوا مجنون، قالوا يعلمه بشر، قالوا مفتري على الله، بصقوا في وجهه، كسروا رباعيته، شجوا رأسه، قتلوا أصحابه، تكلموا في عرضه، طردوه من مكة، استقبلها الطائف بالحجارة. ورغم ذلك يرسل الله له ملك يقول له أطبق على قريش الأخشبين جبلين أنهيهم لك مدامهم آذوك. قال لا، أنتظر من أصلابهم من يعبد الله لا يشرك به شيئا. اشتغلوا على الأبناء. لماذا لا نوجه رسائل للأبناء؟ لماذا لا نهتم بأبناء العالم كلهم، أبناء النصارى، عشان تعرفون أن الأبناء والشباب اللي أعمارهم تشوفها 13 سنة تقول لا ما يفهم، يفهم أشياء كثيرة
بل ربما يمكن يفهم أشياء ما أفهم أنا وأنت، وله مشاعر وأحاسيس. في إحدى الدول كان عندنا رحلة مع المسلمين، أخذنا باص كبير، جاني واحد شاب عراقي عمره 18 سنة اسمه محمد، والده كان معنا، حتى أسرتهم كاملة طلعوا معنا الرحلة. قال لي يا شيخ تسمح لي، في واحد صديقي نصراني ممكن يجي معنا الرحلة؟ قلت ايه عادي. قال والله عادي. قلت ايه عادي خليه يجي. قال نفس عمري هو صديقي. قلت خلاص خليه يجي معنا. قال واخته. قلت بعد خلي اخته تجي مع النساء، لكن الشاب هذا يكون معنا. سبحان الله يا احبتي، بعدها جاهد اسمه دانو، يعني زين ذاكرتي كويسه اني اذكر اسمه دانو. جاء وطلع معنا الرحله. لما رجعنا المركز قلت له دانو نام عندنا في المركز هنا، ما يحتاج تروح بيتكم بعيد وكذا، وبكره تروح. قال ما في مشكله عادي انام عندكم المركز. قلت ايه نام عندنا، اختك في قسم النساء ممكن تنام هناك وتنام معنا في المركز هنا، حياك الله. ثم جلست انا في المكتب اتابع المركز. قلت له تعالي محمد، تعالي دانو اجلس انا وياكم شوي. قلت دانو بدي اسالك سؤال. قال تفضل. قلت وش تعرف في النصرانيه دينك؟ قال اسال محمد يعرف كل شيء عني. قلت وش يا محمد؟ قال دانو ترى ما يروح كنيسه ولا يعرف شيء في النصرانيه، اصلا دانو ما ينام كل ليله حتى يقرا ايه الكرسي والمعوذات وسوره الاخلاص. قلت محمد تمزح عليه. قال والله العظيم دانو اقرا قران له، ويقرا حافظ ايه الكرسي، سوره الفاتحه، المعوذات، والله يا اخواني انا قاعد اشوف نصراني، قاعد اشوف واحد نصراني يقرا قران، يقول كل ليله ما انام الا على هذه الايات والسوره اقراها. قلت له كيف يا دانو؟ قال انا عندي قناعه ان الاسلام هو الصحيح، هو الدين الصحيح. طيب لماذا لا تسلم؟ قال ما استطيع حاليا، ما استطيع، ممكن بعدين. قلت ليش؟ قال انا الحين امي وابوي واهلي في امريكا، وانا جاي في الدوله الاوروبيه هذه عن طريق الكنيسه، هم اللي قاصين لي تذكره والسكن وكل شيء عشان اروح لاهلي هناك. هل تتكفلون فيني في كل شيء؟ وانا عمري صغير ما استطيع. انظروا، هذا رفائيل الاخ المصري يقول انا عمري 14 سنه، انا بس يقول اطلع في البلكونه حقه البيت، والله واحنا يقول في حي مختلط بين نصارى ومسلمين، يقول اطلع في البلكونه بس عشان ايش؟ حاجه واحده، اسمع كلمه الله اكبر، الاذان. يقول احب صوت الاذان، اعرف اوقات الاذان بالضبط، اطلع بس في البلكونه اسمع الاذان، واشوف المسلمين يروحون للمسجد، يقول يا حظهم يا ليتني معهم. حتى مره من المرات لبست ونزلت معهم وعمري 14 سنه، يقول دانو رحت امشي معهم رايح المسجد، ثم وقفت ودخلوا المسجد واشوفهم يركعون ويسجدون ويطلبون الله. قلت يا الله ما احلى هذا دين. انا امي نصرانيه، ابوي نصراني، ومن عائله متشدده من الاقباط، ما استطيع، والله مشكله كبرى لو دروا. يقول حتى اني اسمع القران، حتى قال لي يقول كنت اسمع الحذيفي الله يحفظه، واسمع المنشاوي الله يجزاه بالجنه، اسمعهم يقول خلسه وخفيه عن امي، خاصه امي مشكله كبرى، وكنت اروح مع الكنيسه. طيب بعدين قال تخرجت من الثانوي وفي حب قلبي مليان حب للاسلام، دخلت الجامعه، بعد دخول الجامعه اصبحت عندي حريه تامه، ما صرت اروح الكنيسه ولا اجي الكنيسه اصلا. يقول اصبحت وين؟ في المحاماه، تخرجت من الجامعه صرت محامي، عندي مكتب، تزوجت من نصرانيه، عندي بنت منها. يقول عندي اصدقاء، وهذا للاسف، يقول عندي اصدقاء مسلمين ونصارى، والله ما في واحد مسلم دعاني للاسلام، اكل معهم واشرب معهم واعمل معهم واسهر معهم ونطلع سوا ونطلع رحلات، ولا واحد من اللي قابلته من المسلمين دعاني للاسلام. يقول مره كان عندنا سهره، ذيك الليله يقول عندي سهره، ولا سهره بنات وخمور وغيرها، معي مسلمين وغير مسلمين. يقول عندي صديقه مسلمه هي محاميه،
لكن لو تشوف لباسها ما تقول هذه مسلمة، لباسها متبرجة جدا. لكن يا إخواني لا تحقرون أحد. عندما تشوف فتاة متبرجة ممكن عندها عمل بينها وبين الله، ممكن تهتدي وتصير أحسن مني ومنك. تشوف شاب بعيد عن الله ممكن يهتدي ويصير أحسن مني ومنك. لا تحقرون أحد. إذا رأيتم شباب يفحطون أو يسوون أي منكر ادعوا لهم بالهداية، لا تدعون عليهم. مثل أحد الشباب بعد ما اهتدى يقول عندي مطاوعة 2 في الحارة، واحد أحبه وواحد ما أحبه. قلت ليش؟ قال جيت لمهم، هم دائما أحيانا مع بعض يطلعوا المسجد. قلت له شوفوا أنتم 2، واحد منكم أحبه أنت وأنت ما أحبك. قال ليش؟ قال هذا الله يجزاه خير ذيك الأيام أنا أفحط وأسوي هبال في الحارة كان يدعي لي، ما أسمع إلا يدعي لي، وأنت كنت تدعي علي. كنت تدعي علي. لو مت أنا ذيك الأيام، ترى ذيك الأيام ماني بصلي وأنا بعيد عن الله، لو مت على دعاك علي كان أدخل النار. ادعوا للشباب، ادعوا للفتيات، لا أحد يدعي على أحد. لو شفت واحد يفحط حسبي الله عليه الله يغربله، ليش؟ ادعوا لهم. أنا سمعتها من ناس يدعون على شبابنا. لا تدعون على شبابنا، ادعوا لهم بالهداية، ادعوا لهم بالصلاح. يقول أحد السلف كان يركبون في قارب ومع طلابه هذا العالم، وإذا في امرأة شباب يغنون ويرقصون ومعهم امرأة عاهرة، قالوا انظر يا شيخ هؤلاء يعصون الله حتى في البحر، ادعوا الله عليهم. قال اللهم كما أضحكتهم في الدنيا أضحكهم في جنات النعيم. ايش معناتها؟ يسأل الله لهم الهداية. في أول أبواب البخاري جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فصلى مع النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الرجل ارتكب حد، البخاري لم يذكر ما هو الحد ولم ينقل عن هذا الصحابي الحد. فصلى مع النبي صلى الله عليه وسلم صلاة العصر. لما انتهى من الصلاة جاء هذا الرجل خايف ترتعد فرائصه، جاء قال يا رسول الله، اللهم صل وسلم على رسول الله، قال يا رسول الله يا رسول الله ارتكبت حدا، يعني سويت ذنب، ارتكبت حد. النبي صلى الله عليه وسلم تبسم. ايش قال له؟ قال أصليت معنا العصر؟ قال نعم. قال قد غفر الله لك. يا الله، ايش معناتها؟ رح بس فتح لك الله باب توبة. يا اخواني هذا الرجل اول شيء جاي خايف وجاي من بعيد وترتعد فرائصه ومعترف بالذنب. ما هو معنى هذا الكلام؟ قولوا لي يا اخواني. تائب بيض الله وجهك ووجوهكم. رجل تائب، ليش تقلب عليه المواجع؟ لو واحد منا اعوذ بالله وش مسوي انت؟ يحقق معه، افتح له. ومع مين؟ ومن اللي سويت معها كذا؟ افتح له باب توبة، خله يعيش التوبة. قال صليت معنا العصر؟ قال نعم. قال قد غفر الله لك. وهذا دليل على أهمية صلاة العصر مع الجماعة، لأن سأله صليت معنا العصر والصلاة ما بين الصلاتين يغفر الله لك. افتح له باب توبة. رفائيل يقول والله هذه الأخت اللي معنا المسلمة المتبرجة، يقول كده سألتني سؤال باللهجة البصرية العامية القح كده، أعطتني إياها كاش في وجهي. قالت أنا عاوز أسألك سؤال يا رفائيل. يقول قلت لها تفضلي. قالت أنت دلوقتي مسيحي ولا مسلم ولا إيه؟ كده يعني كاش. قلت لها، يقول أول مرة أحد يسألني كده عن الإسلام. قلت لها لا أنا دلوقتي صح أنا مسيحي، بس دلوقتي أنا مش تبع حاجة يعني. قالت أنت بتحب إيه؟ قال أنا بحب الإسلام. قالت ما تسلم وتريحنا. ما تسلم وتريحنا. قالت لي بهاللهجة كذا يعني ما في مقدمات. قلت لها خليني أفكر. قالت تفكر إيه؟ ممكن بكرة تموت على النار على طول. والله الأخت هذه صراحة الله يجزاها بالجنة، هذه داعية. راحت من عندي قسم بالله ذيك السهرة إنهم في وادي وأنا في وادي أفكر في كلام من؟ هذه الحرمة اللي قال انصحتني.
بهالطريقة، رغم أن احنا كدعاة نقول هذا أسلوب قاسي، لكن أحيانا نحتاج مثل هذا الأسلوب مع بعض الأشخاص، مثل ما فعل النبي صلى الله عليه وسلم مع مين؟ مع عمر. يا سلام، اللي قال مع عمر الله تستاهل جائزة، مثل ما صار مع عمر. أما أنا لك يا ابن الخطاب، هزة كذا. يحتاج أحيانا بعض الناس تهزه. يقول سبحان الله وأنا جالس صراحة، يقول عندنا شيء من الفساد يعني في السهرة، يقول كذا أنا جالس جاني شيء كذا كأنه طب من السماء على قلبي. وقفت قلت لهم يا شباب يا بنات، أنا عاوز أدخل في الإسلام، وبكرة حأعلن إسلامي في الأزهر. والله كذا بدون مقدمات. يقول في واحد مسلم معنا قال رفائيل فكر شوية. هذا المسلم يا الربع. قال يا رفائيل فكر شوية، استهدي بالله. كأنه يقول بكفر. كأنه يقول برتد من الإسلام. يقول استهدي بالله، تهدي شوية، فكر. قال لا فكرت خلاص، أنا بكرة أعلن إسلامي في الأزهر. يقول والله ما أصبحنا إلا وأنا في الأزهر وأعلن إسلامي وأدخل في الإسلام. بعدها أول ما قابلت زوجتي طبعا انتشر الخبر، رفائيل أسلم، رفائيل دخل في الإسلام. والأقباط صعب، النصارى العرب صعب دخوله في الإسلام. يقول أول شيء قابلتني جتني زوجتي قالت رفائيل الخبر اللي سمعناه صحيح؟ يقول قلت لها خبر إيه؟ إنك دخلت في الإسلام. قال أيوة، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. قوة. قالت يعني صحيح؟ قال نعم صحيح. يقول خذي ملابسها وأغراضها، حتى بنتي أول بلاء الآن زوجتي، بنتي الصغيرة أبغى أقبلها أحبها، يعني أقرب شيء لقلبي بنتي أشتاق لها، قالت لي لن تبابا ولا أعرفك. أي بلاء يا إخواني، أي بلاء، لن تبابا ولا أعرفك. راحت زوجتي، راحت بنتي بالبيت بالحالي. بعدها بكم يوم إلا واحد يقول أنا رايح للشقة، إلا واحد من القساوسة واقف بلبس نصارى، الأستاذ رفائيل؟ قلت أي نعم. قال ممكن تتفضل معانا على الكنيسة؟ رحت مع الكنيسة وادخل، اللي حاطين طاولة وقدامي 8 من المسؤولين كلهم قساوسة، وجلسوني في كرسي قدامهم. في الطاولة سبحان الله فلوس. شوفوا كما فعل بالنبي صلى الله عليه وسلم. إن تريد مالا مولناك نعطيك، تريد زوجة زوجناك، إن تريد ملكا ملكناك، وش تبي بس تترك هذا الدين. قالوا لا اسمع يا رفائيل، الفلوس دي كلها لك، وحناخذ لك مكتب محاماة، حنستاجر لك في أحسن حتة في مصر، ونشتري لك شقة تمليك. يقول قلت لهم وده عشان إيه؟ قال بس تترك الإسلام. يقول سبحان الله، يقول وأنا جالس كنت جالس جلسة عادية، في هذا الوقت جاني قوة إيمانية لم تأتيني من قبل، حتى إني يقول حطيت رجلي كذا وحطيت رجلي عزكم الله في وجههم. قلت لهم كل اللي ذكرتوه أنا عندي أضعاف أضعافه، وأنا والله ما أملك إلا 5 جنيه، لكن أقصد به الإسلام والإيمان. يقول خرجت من عندهم ما ضرني كيدهم شيئا، والله حتى المعاملات اللي عندي من النصارى أو من المسلمين، ماذا اللي حصل؟ النصارى سحبوا جميع معاملاتهم، أما المسلمين شكوا فيني وسحبوا معاملاتهم، أصبح ما حد يجيني، الكل يحذر مني عشاني قلت ربي الله، عشاني قلت أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. إنهم يعيشون مع الله، والله ما يأتي 6 شهور أو 8 شهور إلا رفائيل يتصل فيني يقول أنا في مكة. عاش مع الله، عاش مع الدين، لأنهم يحبون لا إله إلا الله محمد رسول الله. عجيب يا إخواني، من يموتون هؤلاء على الإسلام، يسلم أسبوع يموت ساجد لله ويموت راكع لله، يعيشون مع الإسلام. يا حبيبي
من 4 أيام أحد الأخوة اتصل فيني قال أمي مريضة، تعرف أحد يرقيها؟ قلت له ببحث لك عن واحد. بعد 2 ساعتين يرسل لي رسالة الوالدة توفت، الله يرحمها. كم نسمع من الشباب روحوا كلموا مغاسل الموتى، يقول أكثر اللي يأتون شباب، يقول أكثر اللي يأتون كلهم أغلبهم موت فجأة. ما كان في سلف الأمة موت الفجأة. يا حبيبي يا شباب، كم باقي من عمري وعمرك؟ ما ندري، يوم يومين ساعة ساعتين، لا تموت وعليك شيء من المعاصي والذنوب. لا تموت يا حبيبي وفي جوالك شيء يغضب الله، لا تموت وفي كمبيوترك شيء يغضب الله، لا تموت وعندك في شيء حياتك كل شيء يغضب الله. عش مع الله، كل شيء مكتوب. وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. لماذا؟ أغلب الناس عند ساعة الصفر يا أخواني، تعرفون عند سكرات الموت والله العظيم الإنسان يسترجع حياته مثل شريط الفيديو وهو يعيد، يقول يا ليتني ما شفت حرام، يا ليتني ما كنت أسمع الحرام، يا ليتني ما كنت أشرب الحرام، يا ليتني ما كنت أشتري الحرام، يا ليت يا ليت يا ليتني قدمت لحياتي. في هالساعة، في هاللحظة، في هذا الوقت الآن قسم بالله في ناس الآن في قبورهم يعذبون. كم من أناس في قبورهم يعذبون، كم من أناس في قبورهم يتمنون حسنة، يتمنون ركعة، يتمنون سجدة، وكم في شباب الآن في قبورهم ينعمون. لماذا؟ لأنه تاب إلى الله، لأنه أقبل على الله. يا حبيبي يا شباب، خل هذه الليلة ليلة توبة، خلها ليلة تغير في حياتك. يا شباب اجعل هذه الليلة ليلة نقطة تحول في حياتك. قل أنا مسلم، أنا تائب، أنا أحب الله، أنا لن أجعل في حياتي شيء يغضب الله. ارفع همتك. أبيكم يا شباب كلكم دعاة، أبي نحمل هم الإسلام. لا يمر سنة 2 إلا وفي يدك ناس أسلموا على يديك. عاهد نفسك إن خلال السنة هذه يسلم 1 ولا 2 ولا 3 على يديك. ارفع همتك. والله ناس يقول لي 50 سنة ما أسلم على يديني أحد، ولا عمر أحد أسلم على يدي. قلت صادق النية؟ قال نعم، في الإمارات صديق لي، قال أتمنى واحد يسلم. قابلنا واحد فلبيني في الفندق، إنجليزيته هذا خويل إماراتي جدا بارعة. قلت خلنا نجلس مع هذا، والله جلسنا 10 دقائق وخليتين ينطق الشهادة. والله إنه كان يبكي خويل إماراتي اسمه جمعة. قال لي هذه الدرجة؟ قلت نعم، نستطيع يدخل في دينا على يدينا إسلام كثير جدا مسلمين، لكن وش اللي يحجزنا؟ الشيطان. عندما نريد أن ندعو لا صعب، ما تعرف شيء، خله بعدين. يجعل لك مطبات كثيرة إبليس، عقبات، لأن ما يريد أحد يسلم على يديك. تعرف لماذا؟ لأن لو أسلم على يديك واحد ترى صلاته وصيامه وعبادته كله في ميزان حسناتك. لأن يهدي الله بك رجلا واحد خير لك من حمر النعم. كل شيء في ميزان حسناتك. قال حتى أهل العلم قالوا حتى عياله في ميزان حسناتك، حتى اللي يسلمون على يديه في ميزان حسناتك، حتى قراءة القرآن الحرف الواحد ب10 حسنات أنت تأخذ 10 حسنات. ممكن أنت نايم، ممكن أنت ما تقوم الليل، وهذا اللي أسلم عليك يقوم الليل ويأتيك نفس الأجر. عادوا أنفسكم يا الربع، إن الناس يدخلون في أيدينا إسلام. عادوا أنفسكم أننا نقدم شيء لديننا خلال الأيام القادمة، ونتعاهد أنفسنا أن نعيش مع الله ونعيش مع رب العالمين. أسأل الله أن يختم لنا ولكم بخاتمة الإحسان. اللهم اجعلنا دعاة في سبيلك، اللهم اجعلنا دعاة في سبيلك، اللهم استعملنا في طاعتك، اللهم استعملنا في طاعتك، اللهم اجعلنا مفاتيح للخير مغالق للشر، اللهم اجعلنا مفاتيح للخير مغالق للشر. اللهم انفعنا وانفع بنا يا رب العالمين.
اللهم لا تمر أيام قليلة إلا وأسهم على أيدينا عدد كبير من البشر. قولوا آمين يا رب العالمين. وأسأل الله جل وعلا أن يجعلنا وإياكم مباركين. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا، واحفظ شبابنا، واحفظ بلادنا من كل سوء، وجميع بلاد المسلمين يا رب العالمين. وأيضا الأخوة جزاهم الله خير فرصة عندهم استقطاع لصالح المكتب، جزاهم الله خير. إخواني هذه فرصة ما تدري وين البركة فيه. هل استقطاع عند الإخوان؟ استقطع. أحيانا يا إخواني الواحد وده يتصدق، يجي الشيطان خلى بكرة، لا هذا يمكن الفقير كذاب، ممكن هذول نصابين، ممكن هذول غير صادقين. عندكم الأخوة في المكتب نحسبهم والله حسيبهم. استقطع استقطاع شهري عند المكتب وتاخذ أجر كل شيء في المكتب. يا إخواني اللي أحد في المكتب يجي يعطينا وش أنشطة المكتب عشان الأخوة نحثهم. وش الأنشطة عندكم لو واحد استقطع؟ ألو عطونا وجه. وش إيه الخيمة هناك؟ أيوة فيها كل الخيمة موجودة عندكم فيها استقطاع، روح بتشوف. أظن يعني كفالة دعاة صح ولا لا؟ إيش بعد؟ غششني ما في مشكلة. كفالة دعاة أيوة. ها؟ برامج الأشبال والشباب. ها؟ محاضرات. تخيل تشارك في هذا كلش، تشارك وانت في بيتك بالاستقطاع هذا. كل عمل يقدمونه المكتب كله في ميزان حسناتك. واطلب منكم طلب، قولوا تم، قولوا تم يا الربع. عارف الجنوب لقاك تم خلاص أذب العقال واسمع لي عقال. عاد شو نسوي؟ إنه هذا عنك وعن والدينك، لا تنسى والدينك. الرجاء لا تنسوا والدينكم. أحوج ما يحتاجونه آبائنا وأجدادنا. ترى هالأشياء هذه البسيطة هي بسيطة عندك لكنها عظيمة عند الله. يقول مطرف الشخير: كنت أسكن في قرية قريبة من بغداد، وأذهب كل جمعة أصلي في بغداد، وأسلك طريق آخر وأمر على مقبرة. كل جمعة يقول أوقف وأدعو لهم أهل المقبرة. يقول في جمعة من الجمع اشتد المطر وأسرعت في الرحيل وما دعوت له القبور. يقول ورأيت في المنام أن أهل القبور قاموا من قبورهم قالوا: يا مطرف حرمتنا من دعائك هذا اليوم، والله إن دعائك كل جمعة ينور الله علينا قبورنا أسبوعا كامل. الله أكبر. فلا تحرمنا يا مطرف. كم يحتاج أبوي وأبوك وجدي وجدك. خلوا نيتنا تشمل الجميع على أساس يأخذون أجر معنا. أسأل الله لا يحرمنا وإياكم الأجر والمثوبة. في جوائز عندكم يا الربع؟ أنا ودي بسؤال إذا في جائزة. صحيح؟ أنا أبغى واحد شاب في ولا متوسط. تعال أي واحد في المتوسط يجيني. واحد أبغى واحد. تعال تعال هنا، لا ترفع يدك. تعال. إيه خلاص جاء اللابس أحمر. يلا تعال. في بعد كم جوائز عندكم يا الربع؟ نبي عريكة. في جائزة عريكة ولا تيس ولا شيء؟ وعطونا ميكروفون. عندكم ميكروفون؟ إيه أعطونا شباب، تحركوا بسرعة الله يحفظكم. هلا هلا شباب الطيبين، يا رب يصلح حق الآمين. سلام. شو اسمك؟ تسلم. ونعم ونعم والله. وين الميكروفون يا شباب؟ اوه شو الجوائز. لا يكون من بريلين تكفى. ها نبغى شيء زي للشباب ندلعهم. عطنا ميكروفون تكفى. عرف باسمك عشان يسمعون الشباب. عبد الله محمد مداوي آل الشيخ. ما شاء الله. ونعم. متزوج؟ ان شاء الله. ان شاء الله. يعجبك والله ماسك خط. ابغاك بس تعطي الشباب وش استفدنا. انت وش استفدت من اللقاء اليوم؟ استفدت كل شيء الله. وش الاشياء؟ عطني شيئين بس. شيئين، هو اني احافظ على صلاتي وديني ولا اترك المساجد. يا سلام يا سلام. والثاني؟ وبر لوالدي والدعاء. يا سلام ممتاز. ايش رايكم؟ ممتاز. بس بسألك سؤال سهل جدا. ما هي لغة البرازيل؟ أنا ذكرتها مرتين. أيوة البرتغال. البرتغالية. يا سلام عليك والله ممتاز. نبي واحد شاب. سم. الله يحفظك. قل آمين. وش الهدية اللي أعطوك ذي؟ والله ما أدري، حتى أنا ما أدري. طيب نبغى شاب. إيه رح الله يحفظك ويصلحك. قل آمين. قولوا آمين الربع. نبغى واحد شاب في سادس ابتدائي. تعال. أنت رافع يديك من أول متوسط وسادس كله. تعال ما في مشكلة. عطونا جوائز زيادة يا شباب. هلا هلا بالشباب. يا رب يصلحك الله يوفقكم. قل آمين. سمي يا ولدي. شو اسمك؟ يوسف صالح حمران. تعجبني والله كذا رفع الصوت كذا. تعجبني يعني كذا الشجاع البطل دائما قائد ما شاء الله. أنت شكلك زوجتين عندك صح؟ زوجتين عندك ولا واحدة؟
ما عنده، ما تزوج. حط الميكروفون عشان يسمعون. لا أنا ما عندي شيء. ولا متزوج؟ لا في أي صف أنت؟ طالع سادس. ما شاء الله. كم عمرك؟ عمري نسيت؟ كم عمرك؟ 11. 11 ريال؟ طيب عطنا فائدة استفدتها. أقرب الميكروفون عشان يسمعون. استفدت ان المسلمين لازم يدعوا اللي ما قد اسلموا. يا سلام عليك، ممتاز. يقول الشيخ ابن عثيمين الله يرحمه، يقول الأولويات في الدعوة دعوة غير المسلم قبل المسلم. هذا كلام الشيخ ابن عثيمين رحمه الله. يعني ندعو غير المسلمين. ايش رايك؟ طيب المحطات عندكم في أبها، قرب الميكروفون، مو في بعضهم هنود وبعضهم كذا مو مسلمين، صح؟ صح. ايش رايك لما تروح محطة تعبي بنزين من توبوك، تاخذ معك كتاب من مكتب الدعوة يسلمون على يديك؟ فكرة حلوة؟ فكرة حلوة. تسويها؟ ان شاء الله. وعد؟ ان شاء الله. خلاص تفضل. يا رب يصلحك. تعال يا اللي لابس ازرق عشانك هلالي عاد. ما في نصراوي بعد عشان ما يزعلون علينا. النصر ولتي والاهلي والسومه وجحفلي. في جحفلي ولا ما في جحفلي؟ ولا متصدر لا تكلم؟ سلام. عليكم السلام. شو اسمك؟ احمد ناصر احمد حسين العبد الله. ونعم. مالك زود. تسلم والله يا اخي. شوف ما شاء الله على الشباب، يعرفون يتكلمون ما شاء الله. اليوم انا كنت اسولف في السناب اقول ما شاء الله عيال الجنوب ولا قصر في احد والله. ان شاء الله اتكلم مع واحد عمره صغير لكن ما شاء الله عمره كبير، خاصه اللي يرحبون قرح بو قال ابقى. ان شاء الله عليهم رجاله يعجبوني والله. انا احب اجي الجنوب اشوف شبابهم رجال كذا، الله يبارك فيهم. عطنا يلا، عط الشباب فايد. وش تنصح الشباب اللي قاعدين على البلاي ستيشن والاذان يذن، ايش تقول لهم؟ يكملون الدوري ولا ما يكملون الدوري؟ لا، يروحون يصلون احسن لهم، يكسبون حسنات ويخلون البلاي ستيشن لانه ما له فايده. طيب اذا قعدت مع اخوياك وانتم تلعبون اكس بوكس ولا تلعبون بلاي ستيشن واذن، ايش تقول لهم؟ اقول لهم يلا رحنا نصلي. وعد؟ وعد. يا سلام، يا رب يصلحك. قل امين. سم. عطنا اخر حبه اللي تحبه. اللي لابس احمر خله يجي يلا. والله النصر بيزعلون علينا يا شيخ. في هدايا زياده عشان اللي واقفين اثنين هناك ودنا ما نقصر معهم. تعال يا ولدي. يا هلا يا هلا ومرحبا بالشباب رجال. شو اسمك؟ عبد الله عباس فايد احمد ابو الليل. ونعم. وش تقول لين قال لك واحد ونعم؟ شو نقول يا الربع لين قال واحد ونعم؟ ما عليك زود. عدها. قل اسمك يلا. عبد الله عباس فايد احمد ابو الليل. ونعم. ما عليك زود. يا سلام. اي كذا ضبطت مضبوط. انا صراحه بعطيك جائزه بدون سؤال. خذ شكرا. عشانك تعلمت وش ونعم اليوم. عطونا جوائز يا شباب. يا سلام. عطوني حبتين من هناك بس عشان ودنا نرضي الشباب كلهم. ايوه. اوه هلاليه واجدين عندكم في الجنوب ما شاء الله. هلا بالشباب، كل واحد يعرف باسمه. السلام عليكم. يا رب يصلحك، يا رب يصلحكم، يبارك فيكم يا عيالي. سلم. شو اسمك؟ سم. عمر عبد الله القحطاني. ونعم. ونعم بالقحاطين كلهم. عبد الله محمد متعب كردو. ونعم. يا احبكم يا شباب، يا رب يصلحكم. قولوا امين. وش نبغى كل واحد يعطينا فائده بس. عطنا فائده من المحاضره يلا. قول لي عطني فائده. وش استفدت؟ ايش رايك في قصه رودريجو؟ حلوه قصه رودريجو، سمعتها من اولها؟ وش اكثر فائده استفدتها في القصه؟ قرب الميكروفون عندك. ان عمره صغير ويبحث عن الحق، صح؟ ما قال انا صغير، لا راح يتعلم دينه ويصير داعيه وعمره صغير، صح؟ ايوه. وش بعد؟ انه اسلم هو وابوه وامه كانوا يهوديين. يا نصارى، امه وابوه نصارى. يا سلام عليك. سم يا ولدي، يا ربي يحفظك. تعال حبيبي. شكرا. عطني فائده يا ولدي الله يصلحك. يعني غير القصه دي. غير قصه اي شيء قلناه احنا، لو حتى من برا ما في مشكله. تترك الدين على حاجه تافهه. يا سلام. الواحد ما يترك دينه، صح ولا لا؟ الحمد لله ان الاسلام ينتشر الان وهو الدين المسيطر وهو القوه للدين، وهذا كلام النبي صلى الله عليه وسلم: لا يبلغن هذا الدين ما بلغ الليل والنهار. سم يا ولدي. يا رب يصلحك ويوفقك. قل امين. جزاكم الله خير يا اخوه. اشكر الاخوه قامين على هذا المخيم، صلى الله ان يسددهم. قولوا امين. كل من يعمل في هذا المخيم، حتى في حراسه الامن في كل مكان، كل حتى من ركب لمبه في هذا المخيم، اسال الله ان يبسط الله لهم في رزقهم. قولوا امين. وينسى الله لهم في اثرهم. وكل الحضور جميع المسلمين، اسال الله يبارك فيكم وفي اموالكم وفي انفسكم وفي ابنائكم، ويحفظكم في دينكم وفي اعراضكم، ويحفظ نسائكم يا رب العالمين، وشبابنا. صلى الله الشباب كلهم يجعلهم دعاة في سبيل الله. قولوا امين. اسال الله ان يجعل شبابنا كلهم دعاة في سبيل الله،
وكذلك بناتنا نحمل هم ديننا وندعو إلى لا إله إلا الله. والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جزاكم الله خير على حسن استماعكم. في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب